ما تعرفوا تسرقوا، ما تعرفوا تبزنسوا، ما تعرفوا تهضروا. ما كانش بلاد سلمت من يديكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما كانش بلاد سلمت من يديكم في هذا العالم. ما كانش جنس في هذا العالم ما راش يتوسوس منكم. ما كاش جنس من العرب ولا من الڨور. ما كاش جنس تقول له انايا algérien ما يتوسوش منك. تبغي تروح تحوس على خدمة تاع حلال، تحشم باش تقول انا algérien، parce que كي تقول انا algérien ما يدخلوكش تخدم، يتوسوسوا لك. بسببكم نتوما يا الاوباش، بسببكم نتوما يا الاوباش. عينا ما نهضروا معاكم، عينا ما نهضروا معاكم. لا حول ولا قوة الا بالله. وهذا الرئيس عبد المجيد تبون هذا ماشي يتفاهم مع هنا الاتحاد الاوروبي. انسان اللي يسرق واللي يدير مشاكل تاع عنف يمد لهم ال laissez-passer، يمد لهم laissez-passer. يا خويا هودوهم، مد لهم laissez-passer. خويا انسان سرق دار مشكل تاع عنف، خويا كي يروحوا كي présentو داك المواطن هذاك، présentو في القنصليه، هذاك القنصل هذاك يشوف داك الانسان، اذا كان داك الانسان سرق ولا دار حاجة تاع عنف عطيهم laissez-passer، خليه يهودوا الراسه تاع والديه. mais نتوما مقودين، ما خليتو حتى بلاد خوتي، ما خليتو حتى بلاد، ما خليتونا ناكلوا معاكم الخبزه. ما تعرفوا ديروا والو. والمشكل المشكلة تاع وراها المشكلة même في المشاكل في الدبازي غير بيناتكم. عنابي contre وهراني، وهراني contre algérois، حراشي، تضربوا ما بيناتكم بالخدامه، تدابزوا ما بيناتكم بالخدامه، غير بيناتكم تحقروا غير في بعضكم بعض. المشاكل دايرينهم غير مع بعضكم بعض. شكون اللي راه مضروب بخدمي؟ عنابي ضرب جزائري بخدمي، وهراني ضرب عباسي بخدمي، عباسي ضرب تيارتي بخدمي، تيارتي ضرب شلفي بخدمي. هذا ما عندكم، هذه هي ما كان. راكم مبهدلين بينا، راكم مبهدلين بينا. عمي تبون laissez-passer. اي انسان دار مشكل تاع عنف، اي مشكل تاع عنف، اي مشكل تاع عنف، parce que هما هنايا ما يبغوش العنف. اي مشكل تاع عنف، اي سرقه تاع عنف، عطيهم laissez-passer يا خويا، عطيهم laissez-passer، خليه يهود الراسه تاع والديهم يعيشوا عندك. اخويا القهوة راهي دير 3000 يا اخي، يا اخي القهوة رديتها دير 3000، زيد نقص لهم شوية صاروخ، ردها لهم يدير 2000 ولا ما على باليش، وخليهم يعيشوا تماك يا خويا. ولا ديهم انت من راسه، انت من راسه راهي خاويه، بني لهم تماك كاش camp، دير لهم asile، دير لهم asile في تمنراست كبير، ودير فيه sécurité خدامه. هيا وهادو الناس هادو ديهم اللي يبغي يبصم يهود تمنراست يبصم. علموهم يربوا الخرفان. الجزائر راهي manque خرفان، خير من نروحو نجيبو الخرفان من رومانيا وكاع. الشبيبة راهي ضايعة يا اخي الشبيبه. كاينين الناس راهم عايشين 6 سنين تاع غربه هنا، ما على بالهاش بلي راه في اوروبا. الله ما على بالها بلي راه في اوروبا، راه فاقد الوعي، يتمشى داير هاك عينيه في السما ويتمشى، ما على بالهاش كاع وين راه. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ما خليتونا لا ناكلوا معكم الحلال، ما خليتونا نافيغو معكم في الحرام ب l'intelligence، ما خليتونا والو يا رب، ما خليتونا حتى بلاصة يا الرب العالي. لا حول، وانا عييت انا يا ولد عمي. انا كون نصيب انا يا ولد عمي نهود نعيش في بوزنبيق ولا في زيمبابوي ولا، قسما بالله.